هناك إجماع سواء من حيث الجماهير الشعبية أو من حيث المختصين على أن النتائج لم ترتقي أو لم ترقى إلى مستوى التطلعات المرجوة، إن لم نقل كانت سلبية، وهذا بالنظر إلى حجم الأموال العمومية الضخمة التي استنزفها، أو من حيث الاختلالات والنقائص التنظيمية والاقتصادية والقانونية والرياضية التي تم تسجيلها. العمل هذه اللجنة يرتكز أساسا على تقييم الشيء اللي مشى، الحاجة المحاسن هذا القانون اللي كان، والاختلالات اللي كانت فيه أو محدودية هذا القانون، باش ما نتكلموش غير على المساوئ. محدودية هذا القانون شيء الأمور اللي ما قدرش يحققها القانون هذا اللي 2022-2023 ولا نقلعوا لا سيزون هذيك افيك اون ريغلومونطاسيون امبيكابل ان شاء الله. لازم تكوين فيها، ولازم يا بوكو دو فورماسيون افير، لازم نروحوا عند لي كلوب نفهموهم واش هو الاحتراف وواش هو لو ريسبي دي ريغل سالاريال.